سيادة الفريق، حضرتك تفضلت في المؤتمر الصحفي وقلت انه لا نريد ان نستبق الاحداث، علينا ان نركز مجهودنا في تحرير الباخرة ثم بعدها نتحدث عن اخطاء وتعويضات الى اخره. حضرتك تمام. تفضلت ايضا قلت انه الثابت الوحيد الان ان هناك احوال جوية كانت سيئة ادت الى سرعة الريح 40 عقدة مع ضعف متابعة الابطان للرؤية، يعني ضعف الرؤية. تمام. وقلت ربما يكون هناك اخطاء بشريه، اما من الربان، اما اخطاء فنيه من الباخره، اما من المرشد. هل هناك بوادر حتى الان ام ان هذا قيد التحقيقات بعد تحرير المركب؟ هو زي ما حضرتك قلت تمام كده، ده كله هيبقى قيد التحقيق بعد ما نحرر المركب تماما. بيبدا بنخش لجان التحقيق، بتطلع على التسجيلات اللي موجوده، بتطلع على على الدفاتر، بتطلع على التسجيل اللي موجود، وبيشوفوا ايه اللي حصل وبيبان وبيظهر لهم بالظبط، بيقعدوا مع الناس. لكن دلوقتي ما بتحصلش حاجات من دي. احنا بس دلوقتي بنشتغل كلنا، نتضافر ان احنا نخلص الازمه الاول. سيادة الفريق، في قناة السويس معلوم انه الربان الباخرة او الماستر او القبطان هو المسؤول الاول والاخير، هو اللي بيدي الاوردر، عكس قناة بنما انه المرشد اللي بيدي الاوردر هناك في بنما هو اللي بيعدي المركب. الا يمثل هذا يعني توضيحا انه الربان هو المسؤول في كل الاحوال؟ هو يعني هو المسؤول، لكن حقيقة برضه اللي بيدي الأوامر المرشد، وبياخدها أبطال المركب يديها هو. لما بيديها بقى ممكن يديها بتغيير، ممكن ياخد كلام المرشد. يعني ما يقول له مثلا اديني امشي اتجاه السفينة ما هو رأي 130 المرشد أو استشاري، رأي المرشد استشاري في كل الأحوال. استشاري. يعني هو في الأبطال بياخد الكلمة وينفذها أو ما ينفذهاش، وهو المسؤول. سيادة الفريق، الخسائر المتوقعة إجمالا لهذه الحادثة التي استمرت حتى الآن 5 أيام، وندعو الله أن هي تنتهي يعني. يعني فضل احنا يعني مش هنقدر برضه نحسبها قوي دلوقتي لغايه ما نشوف كان عدد المراكب كامل الموجودين عندنا. احنا عندنا دلوقتي 321 سفينه محتجزين في الشمال وفي الجنوب وفي في الغواطس في البحيرات وفي بحيره التمساح. فهنخلص برضه دي هتحسب يعني. مش دلوقتي، مش حسابات، مش معايا دلوقتي ان كل سفينه ليها قصة. بتدفع قد ايه ودي بتدفع قد ايه، مختلفين. مش ما نقدرش نقول حتى 30 سفينه كلهم زي بعض، لا، كل سفينه ليها حسابات